قبل ما نبدأ حلقتنا النهارده حابب ان اوجه الشكر لليونيسيف مصر والمجلس القومي للأمومة والطفولة على الحملة المميزة واللي فعلا بتعالج سلوك سيء زي التنمر واللي اصبح موجود وبل مسيطر كمان على مجتمعنا. هسيب في الديسكريبشن بتاع الفيديو لينك بيوضح ايه هو التنمر وطرق معالجته وطرق مواجهته، واتمنى انكم تشاركوا في الحملة دي ونحاول ان احنا نقلل من ظاهرة زي ظاهرة التنمر. انا ضد التنمر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده من برنامج ممكن نتعرف. موضوع حلقه النهارده هيكون عن الملك المؤسس، هو عبد العزيز ابن عبد الرحمن ابن فيصل آل سعود. اتولد يوم السبت 18 ذو الحجه سنه 1292 هجريا، الموافق 15 يناير سنة 1876 ميلادية في منطقة نجد بمدينة الرياض. خلينا الأول قبل ما نتعمق في حياة الملك المؤسس عبد العزيز آل سعود إننا نتعرف الأول إيه هو حال المملكة العربية السعودية في الوقت ده. إيه ده، هو كان في مملكة أساسا؟ الإجابة كان في مملكة، وكان أول إعلان لتأسيس المملكة العربية السعودية كان سنة 1744 ميلادية. الله، طب ما على كده ما طلعش هو المؤسس بقى؟ لا، هو الملك المؤسس. ما انا كنت بقول كده من الاول. هو مؤسس المملكة العربية السعودية الثالثة. بينقسم تاريخ المملكة العربية السعودية لثلاث فترات. أول فترة وهي فترة التوحيد الأول، وكانت من سنة 1744 لغاية سنة 1818. ثم انقسمت المملكة تاني لمدة 6 سنوات. وهنا نيجي للفترة الثانية وهي التوحيد الثاني، واللي كانت من سنة 1824 لغاية سنة 1891 ميلادية. ثم انقسمت تاني وكانت لمدة 41 سنة. ثم اتوحدت تالت سنة 1932 على ايد الملك عبد العزيز آل سعود، واللي استمرت لغاية دلوقتي بشكلها الحالي. واقف ليه؟ مستني بقية ثم امشي قدامي. كانت طبيعة الحياة الاجتماعية الموجودة في المملكة منقسمة إلى قسمين. القسم الأول ناس عايشة في الحضر، المدن يعني، اتميزت حياتهم بالاستقرار في المدن وأنشأوا البيوت والمساجد ومارسوا التجارة والزراعة وبعض الحرف الصناعية الأخرى. أما القسم الثاني فكانت ناس عايشة في البادية، فالبدو بطبيعتهم حياتهم قائمة على التنقل والترحال بحثا عن المية والمواطن الرعي الأغنام اللي بتكون معاهم، واقتصرت حياتهم على الأقوات البسيطة والملابس الضرورية. طب الأهم هنا العلاقة ما بينهم كانت عاملة إزاي؟ خليني أقول لك إن نشأت ما بينهم علاقة تبادلية منفعية على حسب احتياجات كل طرف فيهم. فأيض البدو الفائض من الصوف والجلود المدبوغة وغيرها من المنتجات اللي كانوا بينتجوها، وكان سكان الحضر بيقدموا في المقابل التمر والأرز والقمح والقهوة والسلاح. وترتبت على المقايضة اللي فاتت دي نظام جديد اسمه نظام الخوة، وكان باختصار عبارة عن ان سكان الحضر كانوا بيقدموا أرز وقمح زيادة أكتر، وكان في المقابل سكان البدو بيقدموا لهم حماية أكتر في سفرياتهم خارج مدنهم. طيب كل ده كان إيه علاقته بالملك المؤسس؟ كان عبد العزيز آل سعود من سكان الحضر، لكن بعد ما تغلب ابن الرشيد على والده عبد الرحمن آل سعود واستيلاءه على مدينة الرياض سنة 1891 ميلادية، اتجه عبد الرحمن آل سعود هو وأسرته إلى البادية، وبالتحديد في صحراء شرق الجزيرة العربية، وقضى هناك فترة كان منتظر فيها موافقة حاكم البحرين على استقبال أسرته، لكن في النهاية طلبه اترفض، فاستقر في الكويت ولقى ان فعلا ده هو المكان الأنسب عشان يراقب فيها الوضع في منطقة نجد بشكل أدق. ده غير ان السلطان العثماني في الوقت ده حدد له مساعدة شهرية في نظير ان هو يستقر في الكويت. وفي سنة 1894 تزوج عبد العزيز آل سعود من اول زوجة ليه، وهي شريفة بنت صقر الفاجر، وكانت من بني خالد، وكان وقتها الملك عبد العزيز أتم 17 سنة. ولكن وبعد 6 شهور من زواجهم توفيت شريفة بنت صقر ولم ينجب منها أي من أبنائه. وفي أثناء الفترة دي اتعلم عبد العزيز آل سعود من والده الفروسية والقتال. وفي يوم 5 شوال سنة 1319 هجريا الموافق 15 يناير سنة 1902 ميلاديا، قدر عبد العزيز آل سعود ان هو يسترد مرة تانية مدينة الرياض عشان يبدأ عهد جديد في المملكة العربية السعودية. وبدأ ينشأ عنده فكرة جديدة وهي توحيد شبه الجزيرة العربية كلها في دولة واحدة ويكون هو حاكمها. وكانت فكرته عبارة عن انه بيدخل على كل قبيلة وبيعرض عليهم ان هم ينضموا اليه،
والله لو وافقوا اهلا وسهلا، وبيتجوز ساعتها بنت زعيم القبيله علشان يكون بينهم صهر ونسب ويأمن عدم انقلابهم عليه. طيب لو ما وافقوش بقى على الانضمام اليه، هنا بنيجي للخطه الثانيه، وهي ان بتكون معركه كبيره بين آل سعود والقبائل المتحالفة معاهم ضد القبيلة اللي عليها العين. وبعد ما بتخلص المعركة دي وبينتصر عليهم، برضه بيرجع تاني وبيتجوز بنت زعيم القبيلة علشان يكون بينهم صهر ونسب ويأمن عدم انقلابهم عليه. طبعا السؤال اللي بيدور في دماغنا كلنا دلوقتي هو يتجوز كام واحدة بالشكل ده كده؟ أنا سعيد إن حضرتك سألتي السؤال ده. عدد زوجات الملك عبد العزيز آل سعود هم 40 زوجة. يا ريتني ما سألت. أنجب منهم 63 أمير وأميرة. عدد الأمراء هم 36 وعدد الأميرات هم 27. أكبرهم هو الأمير تركي الأول وأصغرهم هو الأمير حمود. وفي يوم 17 جماد الأول سنة 1351 هجريا الموافق 19 سبتمبر سنة 1932 ميلاديا صدر أول مرسوم ملكي بتوحيد البلاد تحت مسمى المملكة العربية السعودية، وذلك ابتداء من 23 سبتمبر سنة 1932، واللي اعتبروه هو اليوم الوطني للمملكة واللي بيحتفلوا بيه كل سنة في الوقت ده. وفي النهاية قبل ما نتحرك للمستقبل لازم ناخد عظام من الماضي. ما تنساش يبقى انزل بص على المصادر اللي هسيبها في الديسكريبشن بتاع الفيديو، ولو الحلقه عجبتك ما تنساش تعمل لايك وشير وتسيب لنا رايك في كومنت علشان نقدر ان احنا نطور من المحتوى وشكل القناه، واشترك في القناه وفعل جرس التنبيهات علشان كل ما تنزل حلقه جديده تقدر انك تتابعها اول باول. وما تنساش تتابعني على فيسبوك وانستجرام وتويتر، وسلام.